شوفوا معايا هذا المنظر ما شاء الله. هذه احسن منطقه ممكن تشوفها في السعوديه، يعني مقبره سيد الشهداء سيدنا حمزه رضي الله عنه. 70 من الصحابه اللي ماتوا في هذه المعركه ديال احد. وهذا هو الجبل احد. يعني الى جيتي من هذه الجهه هذا هو الجبل الرومات. كتسمعوا جبل الرومات اللي وقف عليه الرسول صلى الله عليه وسلم صحابه باش يحميو الظهور ديالهم من هذه الجهه. يعني ما شاء الله هذا المكان هذا كتحس به بواحد السكينه، واحد السكينه رهيبه سبحان الله. يعني اعز مكان عندي انا هنا في السعوديه، يعني المكان اللي كنحب نجي ليه كل مره وما كنشبعش منه هو هذا المكان. لما لا والرسول صلى الله عليه وسلم قال لنا ان الجبل احد يحبنا ونحبه. تلقى فيه يعني واحد احسن بلاصه يجي لها الانسان كزياره لهذا المقام. وهذه هي الساحه اللي وقعت فيها المعركه اللي ماتوا فيه يعني الشهداء ديال احد 70 رجلا من الصحابه ديال الرسول صلى الله عليه وسلم. وراه المسجد تبنى فيه المسجد وفيه الروضه اللي غنشوفوا من بعد منها نوصلوا لها ان شاء الله. وهذا هو الجبل الرومات، هذا هو اللي يعني القصه كلها. الجبل الصغير هذا قربوا لكم، هذا تلقى الناس واقفين فوق منه كيجلسوا عليه الناس يساهوا فيه. هنا فين نزلوا الصحابه، نزلوا لتحت رضوان الله عليهم الله يرحمهم ولهم. ما سمعوش الكلام ديال الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني امرهم يوقفوا يحميوا الظهور ديالهم. يعني ملي جاو كفار جاو يعني من هذه الجهه هنا وقعت معركه احد. هنا كيجيو من الناس من هنا من الكيران، الساحه اللي كيحطوا فيها الكيران الحجاج من هذه الجهه وهذه الجهه. نشوفوا الكيران واقفين الحجاج من هنا وقفوا. بغيت نصور لكم هذه الاجواء، يعني والله يعني شحال هذه ما درت حتى فيديو ولا يعني في القناه. حبيت بس كنحب شي مكان هكا يعني كيعجبني وكنفضل نشاركه معكم ان شاء الله. لا يحرم شي واحد من الزياره ديال هذا المكان من اخواننا والاصدقاء ديالنا. وسمحوا لنا يعني على هذا الغياب، والله توحشناكم. كان الناس اللي كيتابعونا في القناه والناس اللي حتى حنا كنتابعوهم توحشناكم بزاف. ان شاء الله عما قريب نرجعوا للميدان ديالنا. كتشوفوا هنا طريق ما شاء الله واسعه، الناس كيوقفوا هنا باش كيدخلوا يصليو في هذا المسجد الرائع اللي هو مسجد مبني هنايا في ساحه المعركه اللي كانت فيها معركه احد اللي انهزموا فيه المسلمين. قصه راه كلكم كتعرفوها تقريبا، احسن قصه يعني تسمعها، يعني احسن من المعارك اللي دارت في التاريخ الاسلامي. تشوفوا دابا غنمشيو اول حاجه غنمشيو نصليو عصر ان شاء الله في هذا المسجد جميل اللي فيه واحد السكينه رائعه. فتابعوا معايا الاجواء، غادي نوريكم البلاصه فين كيتوضاو الناس هنا وكيدخلوا يصليو. شوفوا واحد يعني واحد الاجواء رائعه ان شاء الله. ومن بعد غادي نخرجوا من تما للساحه والروضه الشريفه، يعني الروضه اللي فيها سيدنا حمزه عليه السلام قبوره. تما نطلعوا لجبل الرومات، فيها الحراره الجو شويه حار يعني كاينه الشمس. هنا كيفضل الانسان الا كان عنده مثلا كان هنا كزائر لازم تكون سياره هكا باش كتجي في الاوقات اللي هي شويه في العشيه في الليل هنا كيكون شويه زوين ان شاء الله. يعني نحبس خليكم تدخلوا المسجد ونكملوا.
كما كتشوفوا من بعد ما صلينا العصر ديالنا خرجنا من الجامع. شي هي الساحة، هذه هي الساحة ديال المعركة. كتشوفوا هذا جبل رومات. ان شاء الله غادي نتجهوا دابا للروضة الشريفة اللي فيها سيد الشهداء حمزة رضي الله عنه، سيدنا حمزة رضي الله عنه. شي من هنا الساحة اللي فيها المعركة يعني ان شاء الله يعني احساس لا يحرم هادشي واحد. كنتجهوا صوب مقبرة. ما شاء الله المعتمرين خير الناس من جميع بقاع الأرض. مقبرة ما شاء الله الناس كثيرة. يلا برو نشوف واش باقي فينا باقي شي جهد نطلعوا مع الجبل. في الحقيقة الجبل صغير مش، ولكن في إطلالة كبيرة ما شاء الله. إطلالة نطلعوا لفوق نشوف واحد الإطلالة المزارع ديال النخيل. والله من هنا إطلالة روعة. غادي نطلعوا للقمة. يعني في كتابات كثيرة تقرا. واحد اش كيكتبوا هنا كله هنا مكتوب. شوف هذا الإطلال ما شاء الله. جبل أحد مزارع ديال السلطانة ديال نشاط السلطانة، يعني مزارع ديال هنا من طبيعة الحال المزارع. وهذه القمة ديال جبل الرومات. نتمنى تعجبكم هذه الإطلالة من هون. والصوت ما كيتسمعش مزيان ما دايرش ميكرو، غير كنهضر غير هكا عادي. نتمنى يكون الصوت واضح. الصوت ماشي مهم، المهم هو يعني الانسان يلقي نظرة تكون عنده فكرة. انا نحب اي مكان نبغي نمشي ليه نحب نبحث عليه، يعني نشوفه قبل ما نمشي. هكا تكون عندك واحد الفكرة. هذا هو المسجد ما شاء الله.
هي وظبط العربية. يلا جنبيها.